على صعيد آخر كذلك انتشر على موقع تويتر هاشتاج أغاني لن يكررها الزمن، ولقي هذا الهاشتاج تفاعلا كبيرا من رواد التواصل الاجتماعي. غرد حساب باسم الكاتبة طيبة العصفور أغاني لن يكررها الزمن من روائع رباب بصوت راشد الماجد. نشر حساب باسم نهى إبراهيم أغاني لن يكررها الزمن سيلين ديون Have you ever been in love؟ وعلق حساب آخر أيضا لاسم عشاق خالد عبد الرحمن أغاني لن يكررها الزمن رعش قلبي.